السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا دوينا على كان اكتيفيت، وكنا قلنا بلي كان اكتيفيت سي سامبل، غير من السمية راها باينة. دونك ملي غندخل لاغوت واش عندي الحق ندخل ليها، واش نقدر ناكتيفيها. وكاينه كان داكتيفيت، بيان سور هي العكس ديال كان اكتيفيت، واش نقدر نخرج من لاغوت. دونك كان اكتيفيت واش نقدر ندخل لاغوت، كان داكتيفيت واش نقدر نخرج من لاغوت. اول حاجه غادي نجي ندير، عقلتو على تودوز ياك، غنمشيو ليديسيون ياك. on va créer واحد الفيشي ts، on va l'appeler todo edit can deactivate ياك .guard .ts. ندير واحد export interface can deactivate ياك. هنا ندير لها todo، نسميها todo edit مزيان. فيها واحد لا ميثود كان دياكتيفيت ياك. كيف ما العادة اش كتريتورني سوا اوبسيرفابل ديال البوليان، الا كان عندنا شي ابل ويب سيرفيس ولا شي حاجه سا بو بروندر مثلا اون سكوند. دونك يقدر يكون اوبسيرفابل، تقدر تكون بروميس ديال بوليان، تقدر تكون بوليان تو سامبلومون. اوكي، و غادي نديرو اكسبورت ديال اون كلاس اللي غنسميوها كارت implements كان، بحال ما درنا قبيله في بحال ما كنا درنا في كان اكتيفيت. هذا implements كان اكتيفيت، وكنجيو كنحطو لا ميثود هنايا. دونك بيسكو امبليمونطينا هذه خاصنا دونك هنا هاد كان دياكتيفيت كتاخد واحد لي بارامتر. دونك دوك لي بارامتر كان دياكتيفيت انجولار لا دوك، فهمتي بنادم ما يمحنش راسو. اخدو هادشي. دونك هنايا جيت خديت هاد كان دياكتيفيت، لاحظ كتاخد واحد الكومبوزون. هذاك الكومبوزون انا قلت ليه غيكون todo edit كان deactivate current root current state current و next state. داكوغ. اون فيت لا عقلتو في كان activate، اللي كان مزيان في كان activate سي كنت كنحط لا لوجيك ديالي كنجي كنحطها هنايا في كان activate. باغ كونطخ في كان deactivate سوبوزون انا قلت كان deactivate زعما هي واش نقدر نخرج من ديك لا روت. تخيل ديك لا روت هي ديال ليديسيون، عندك واحد لو فورمولير وانت مثلا عمرتي كنتي في ليديسيون مثلا كانت مكتوبه في لو شون برينون يونس، بغيتي تبدلها وتكتب مثلا انجولار ياك، وبقيتي عمرتي هكذا وبالغلط كليكيتي على شي روت اخرى. دونك لا لوجيك باش يبغي مثلا يقول لك واش tu peux modifier داك الفورمولير او با، راه كتكون في الكومبوزون ماشي كتكون في شي سيرفيس ولا حاجه. الفورمولير حيت كيكون في الكومبوزون، دونك كتكون مثلا واحد لا ميثود باش تشوف بعدا ديجا واش داك الفورمولير كملتي عمرتيه كامل ولا لا. دونك الا كنتي عمرتيه كامل هانيه تقدر تكيتي مثلا الفورمولير عمر وانغيستريتي، دونك هانيه تقدر تكيتي لا روت. باغ كونطخ الا كنتي مثلا ما عمرتيش الفورمولير وبغيتي تكيتي سوا بالغلط ولا انت اللي خصو يطلع لك ديك البوب اب باش يعرف داك الفورمولير واش فاليدا ولا واش زعما تونغيسترا او با، راه سي فيا لو كومبوزون. سي بور سا كاينه هاد لا ديفيرونس ما بين كان اكتيفيت وكان دياكتيفيت. حيت هنا il te faut créer هاد الانترفاس فيها كان دياكتيفيت، هادي غنعاود نستعملها في كومبوزون. حيت في الكومبوزون فينا نقدر مثلا نعرف واش الفورمولير عمر ولا لا، مثلا واش الفورمولير فاليد واش اكسيتيرا. انا نوريكم دابا اكزومبل غادي تبان لكم الفكره ديالي. شويه صعيبه تفهم بالهضره.
دونك اون فيت وهنا ندير ريتير شنو كومبوننت وغنعيط لهاد كان. وهادي منين نجيبها؟ غنجيبها تو سامبلومون غنمشي للكومبوزون، في الكومبوزون غندير implement todo edit وغنجي نحط هنا دي كان deactivate. هاد كان deactivate هي هادي وهي اللي غنعيطو ليها هنا، ونقولها غيمشي يعيط ليها اون فيت ماشي حنا. مي المهم وندير هنا مثلا ندير هنا غير confirm. هذه confirm الا كليكيتي على اوكي راه ترو، كليكيتي على كانسل راه فولس. اوكي دونك هنا راه سيغمون غتجينا ترو ولا فولس. داكوغ ونقولها غادي يمشي يعيط ليه من هنا لانني انا ديجا في الاب روتين. لاحظ معايا في هاد تودوز عندي ديجا هاد كان اكتيفيت، كان اكتيفيت تشايلد. غنجي لهاد ايديت وغندير ليه كان دياكتيفيت ونعطيه تودو ايديت. مزيان. بغيت نصحح واحد القضيه بلاتي، هنا كيقول لي عندك شي مشكل فين هنايا باردون كي خاصني نزيد هاد كنقول ليه كان ديزاكتيفيت وهنا كتدوز ليه. لاحظوا الا كنتو شفتو هنا هاد لو تي هو اللي غيكون هنا. داكوغ دونك implement كان دياكتيفيت ديال تو دو edit كان دياكتيفيت. داكوغ دونك هنا اجي لاحظ معايا كنت كنهضر على فوالا كنت قلت لكم كان اكتيفيت كان اكتيفيت تشايلد، وهنايا في ليديسيون ديال تودو قلت ليه كان دياكتيفيت عيط لي لهاد الكارد. بيان سور خاصني نجي هنايا في الموديول وندوزو تودو edit card. غادي نجي نصحح واحد القضيه هنايا اوت كارد ماشي نصحح بلوتو غادي غير باش اون فيت بغيت باش نخلي الكود بحال باردون. مزيان غنجي هنا ندير انجيكتابل بوغ لا سامبل ريزون حيت انا عندي هنايا في كونستركتور ما انجيكتي دي شوز. داكوغ باغ كونطخ في تودو ايديت كان دياكتيفيت ما درتهاش لان ما عنديش كونستركتور كاريمون. اي دوكو غنصحح اون ديرنيير شوز لا لاحظتو في اوتغارد اش كنت قلت ليه في كان اكتيفيت كنفيريفي واش هو ادمين. داكوغ حيت كنت ديجا انا درت واحد البروميس سيموليت بلي عندي ابل ويب سيرفيس كياخد 1 سكوند وقلت لي خصو يكون ادمين. باغ كونطخ هنايا انا نديرو نوت ادمين. دونك باش ندخل لتودوز حيت خاصني ندخل لتودوز اون فيت باش ندخل لهاد تودوز خاصني هادي تحقق انا اصلا حيت محتاج هاد ايديت. اجي دابا نتيستيو باردون ماشي هنا. المهم دونك هنا تودوز كاينه باغ كونطخ لي تشايلد منقدرش ندخل لهم خاصني تان لوغ. هانت كان اكتيفيت خاصها حيت كان هانت بلاتي كان اكتيفيت خاصني نكون ادمين ولي تشايلد خاصني نكون اوثنتيفي. داكوغ انا اوثنتيفي ندخل اليز ايديت. مزيان لاحظ معايا ملي غنبغي نكيتي هاد لاغوت اش غيوقع. would you like to exit no. لاحظ عاوتاني الا قلت ليه اوكي داني التودوز هانت نمشي لهوم نقول ليه اوكي داني لهوم. داكوغ سي سامبل. رابيدمون نعاود نقول لكم شنو جرى هنا. دونك هنا كتكري واحد الانترفاس كتعطي هاد لا ميثود ياك باش
الكارد ديالك كتقول لي شوف تعيط هاد الميثود، وفي الكومبوزون ديالك فين باغي تكيتي، فين كاينه ديك البوسيبيليتي كيتي، غتمشي دير لها امبليمنت وغادي تامبليمونتي ديك لا ميثود. هاد كان دياكتيفيت هي هادي. اونغولار اش كيدير؟ اونغولار هنايا ملي كتعيط لهادي هو واش كيمشي يدير؟ كيعيط لهاد لا ميثود، كيجي هنا كيلقى كومبوننت طق كان دياكتيفيت. فوالا سي تو سامبل. المهم عندكم دي كيسيون مرحبا، الله يسخر الله يوفق، في امان الله.